À l'époque, Zed, on a eu la chance parce qu'il est dans les idées hackées et qu'on a pu tuer les clients. كان عندنا برشا زهر اللي الكل كان جديد الدومين كله كان جديد معناها ما فماش برشا خوف وليبوك تنسيش راه كنا نخدموا في مرشي اللي تونس فيها تلفزه بركه وزوج جرايد واربعه واحد بالبوردويت وراديو كلير وي دونك اللي كليون اعطيهم بركه اي حاجه نجم يعملوها اونلاين دونك فكره كيما اسمع باش نعمل لك باش نعمل سيت ويب فيه تيراج صور كل 15 مينوت Pendant une semaine, non-stop, 24 sur 24, où l'arbitre terbah miettelf, où ma femme est limite, et d'ailleurs, tu n'as pas de limite, c'était de la folie, et en tout cas, ça tournait à plein régime. Oui. Mais c'est. L'Yom, bien sûr, le marché est différent, ou le contexte est différent, ou les plateformes, ah, oui. Aident, mais c'était, je pense que c'était intéressant. Yani, اليوم, les plateformes, on ne parle plus de la même chose. Yani, hatta, d'ailleurs, hatta, l'utilité, il y a des utilités, il est en train de se transformer. Yani, t'as quelque chose de transformation à Instagram. C'est juste énormissime. Yani, on est passé du truc de photo à des reels, à des je ne sais pas quoi, à des stories. Et là, ça bombarde comme pas possible. Le فرق الكبير اليوم عليه اللي قبل كنا نجم نعمل حاجات بالبلاتفورم. معناها ليك فيسبوك عملوا فيسبوك كونكت احنا خذيناها لوتي هذاك وعملنا منه حاجه اليوم هذاك الكل وفاء اليوم البلاتفورم هذوما عندهم لي فورمات تاعهم تفضل مرحبا بيك اشري خلص اعمل بروموتد وكحو معناها فانت كونت وهذا موضوع يعجبني موضوع اخر اليوم لي بلاتفورم ديجيتال راهم كيما التلفزه وكيما الراديو سي دي ميديا صحيح فيهم فيتشرز صحيح اما فانت كونت ما تفرقش معناها اللي باش تعملوا يمكن التكنولوجيا تعطيك اكثر بيان سور مي اون فان دو كونت كلكو بار ماهيش خايبه الفازه خاطر اذا كان تريتيها كانها ميديا كهو تولي ماهيش مشكله شكون عنده اكثر فلوس باش يعدي ولا باش يعمل بروموت بوست ولا شكون اكثر كرياتيف شد اتونسيون تاع العباد. وي effectivement donc نرجعوا توت فاصون احنا اليوم ما عندناش موضوع عن كالعاده نجمو نحكيو 10 سوايع عرفت لا سيريو بوا هو دايور يعني انا احنا فيت اون ايو سيت شانس ماتي دو فيفر سيت ايغ لا يعني اليوم يعني انا ساعات جو في دي ريفليكسيون بعدين نقول باسكو لا جي فيكو سا باسكو عشنا في فيسبوك البنيه اللي بديناها تتذكر الكليك بديناه يعني تعدم البيزاج هذاك الفيسبوك كيفاش كان كيفاش كنت تحط بوست يشوفوه 3000 اوتيليزي لي باج انكس يعني يفو دير يعني دون طون يعني افي دي كرياسيون دو باج ا تيماتيك اللي هما ايز افي انورمون دورغانيك سور ليكيل يعني اون اريفي ا كومونيكي سوفون لي مارشي يعني يافي تو سو عرفت سو برويار كي ولانفورماسيون باسي تري رابيدمون يعني كنت تي تعمل حويجه هكا شطر كرياتيف برك تضحك برك شويه Et ce développement dans les algorithmes, parce que fait ça, mais fait jouer, c'est plus la même chose. On est drivé vers l'achat. Et d'ailleurs, dans mes vidéos, on a très avoir testé plusieurs choses. On a dit maintenant qu'on a deux hashtags. Et je dois être créatif. Ou là, je fais un bon mix entre les deux, d'être créatif, full contenu, full quantité, Z, et d'autre part, de savoir utiliser les ads, les optimiser, faire de la gestion. Pour ne pas d'ailleurs gâcher cette partie créative et les ads, effectivement, un télium, un télium, tu as des ads. Mais je sais, il m'a dit que quelqu'un t'a mal à l'échelle. Elle était limitée. Même si dernièrement, là, d'ailleurs, moi, c'était smart, il y a deux jours, Facebook ne limite plus le texte sur l'image. Mais bon, ah, non, qui fait mais je pense pas que tu as mal faire que dire, Manel. Mais la réalité, c'est que l'IOM, il y a une communication digitale chez Tamal. Je pense qu'il fait, on va dire, deux aspects. Femme à bête, Tamal créa, Jibafkar, ou t'exécuter.
وفما عباد توبتيميزي ميديا باين، توبتيميزي لي كومباني، معناها سي دو بيغ تكنيك. مالوغوزمون لا بارتي استراتيجي، حسب رايي توقعاتي انا لا بارتي استراتيجيك باش تختفي ا مومون، باش تولي لا بارتي استراتيجيك لازمها داخله في الكرياتيف، معناها ما عادش تعيش وحدها. ما عادش تعيش وحدها، خاطر قبل كانوا دي بلاتفورم تنجم تعمل اللي تحب بلوز اون موان، فهمت؟ اليوم ما عادش، اليوم ولاو دي فورما واضحين، فهمت؟ وهذاك ما يعني سي يحطك في كاز معينه، تو با فير سا، تو فير كو سا. قبل حتى كنا نتعقربوا على فيسبوك، نتعقربوا على تويتر، ايتيليزي لي فونكسيوناليتي على بوزوان بو اون فير ان تروك يعني سامباتيك و يعني افكتيف وبراتيك وكل شيء. ودايور توا بارتي ميديا باين كل شيء، ولا بارتي بيرفورمانس اون فادير. قبل اون فيت اون افي دو مان، كان نتذكر كيف يعني pour savoir ايش عملت الكومباني نتاعك ريالمون. يعني سي كليغ كون بعديك ولينا نلمو داتا خاطر زاد ملول، ميم سي ولينا يعني انا واحد من الناس جايب ريفيرونسمون، يفالي غامسي توت سي داتا بور سافوار وين خلط البراند نتاعك، وين يعني وين خلط. يعني طبعا كيما بوغا، يعني جو مو رابيل سي زاني لا، يعني كانت من نورمال الحاجه اين على الاخر يعني ان سيغتان مومون. Effectivement, juste pour finir, le chemin que nous avons fait, quand nous avons effectivement le clan, nous avons fait un poste stratégique, mais nous avons fait un poste stratégique. La partie strat, créa, d'accord, avec eux. Donc, ça se passe يعني, avec eux. La stratégie plus la créa plus le chemin, les HQ, ici, le rad. Ou la partie, l'autre, effectivement, elle est, يعني, خدمتها, je vais te mettre des bannières de monde, ou je vais te mettre des ads sur telle ou telle plateforme. Tu vas te mettre des ads avec les consignes internes. يعني, c'est effectivement des phases de transformation et de ces. مي نقول لك حاجه انا علي فكرتني في حاجه. انا اول ما دخلت في ليزاجونس دو بوب دخلت البوست بتاعي ديجيتال بلانر، وقتها ما فماش برشا في تونس، وبعد ما عملت نفكر بعد مده ما كنت ديجيتال بلانر حكيت مع عرفي قلت له نحب نولي كرياتيف، وبرشا عباد قالوا لي علاش وقت ديجيتال في تومكو في تونس 2009 2010 2011 الناس كل هيك شكون ينجم يخدم ديجيتال. انا وقتها اقتنعت بالترانسفورماسيون اللي كنت نشوف فيهم صايرين اللي راهو هذيك هي يزمك. معناها في الدومين نتاع الديجيتال فما ترواز اسبي، يا اما تو ميتريز تكنيك والا تو ميتريز لا كريا، معناها انسان انت ماكينه تاع افكار وتاع اكزيكيوشن، والا تو ميتريز البيوع اللي هي ذاك ان تالون وحده. معناها في ريونيون عندك ثلاثه من الناس هذوما، التكنيك ينجم يكون البيرفورمانس اوبتيمايزاسيون لي بلاتفورم بيدهم هكا ولا لا، والكريا والبيوع دون بيزنس. هذيك هي الهوبي تريتي تاو. ما انت تاو عطيت احسن فورمات تاع باش تعرف تحل لاجونس. اذا تحبوا تحلوا لاجونس لازمكم واحد كريا، لازمكم واحد في البيو، لازمكم واحد في التكنيك. الثلاثه هذوما سي لي يعني سي لي باز. اذا كان ما عندكش هذوما ثلاثه سكر ما تحلش. الثلاثه مع بعضهم مش زوز من ثلاثه بالحق راه. خاطر سي فوندامونتال ك ك ك كتريو باش تخدم الخدمه وباش نجم تعمل حاجه باش نجم تدز البزنس، فهمت؟ سينو تتعب برشا.